شوف مع هاد المنطقة حتى هي مضرة بزاف من الزلزال. هادي في اطلس الكبير جهة ايمولاس، الله يقول لها حد ايمولاس. خراب ضربات المنطقة هادي، طلبوا الله السلامة. شوفوا الناس فين عايشين، الانسان يحمد الله ويشكره على النعمة اللي عايش فيها. والله العظيم ملي تخرج هاد المناطق هادي عاد كتعرف بانك راك عايش في نعمه. ان شاء الله غادي نتقداو هنا المعزي ونديرو واحد الطاجين في واحد البلاصة كاين هنا، واحد المنتزه مازال ما عرفتش السمية ديالو. تلاقينا هاد السيد هذا هو اللي ورا علينا، ان شاء الله نكتشفوا المكان. كما كتشوفوا معايا في هذه المنطقة هذه هنايا ديال البلاصة اللي كيشعلوا العافية وكيطيبوا على الفاخر هنايا. هنا كتجيب لهم نتايا الخضرة، تشري اللحم وتشري العطريه، وهما كيطيبوا لك وتيتخلصوا من عندك. تقريبا اتاي والطاجين حسبوه لنا ب 20 درهم، هذا ثمن مناسب. شري انت اللي بغيتي وكيطيبوا لك اللي حبيتيه كيطيبوا لك، اي حاجة تشهيتيها يطيبوها. سيدي الله يعاونكم، الله يرحم الوالدين. من سلا؟ من سلا؟ من سلا. اييه. لا القديمة، السلا القديمة. اييه قريب شوية، طيب الخميس قريبا. تبارك الله. المعزي هذاك ياك؟ تبارك الله، اللهم بارك. هو واكل غير الاركان هنا ياك؟ هذا التقليه. تبارك الله، الله يسهل عليكم، الله يعاونكم. جبتي معاك اتاي السكر؟ ما تنسانيش المسوس، خوي ليا كاس انا الاول، سمعتيني؟ خوي كويس في الاول، عاد ديك الساعة تكلم. اييه. منتجع ايمو سكن، حنا في النواحي ديال حد ايمولاس. تفضل اخي. خاص عليك، صباح خاص الاطفال، خاص من الاطفال 10 دراهم. السلام عليكم. شوفوا الناس فين ساكنين. الانسان ما كيحمدش الله عز وجل على النعم اللي هو فيه. شوف الناس شحال ديال البيس ضربنا دابا هنا وعقبة. سبحان الله العظيم، بالله في خلقه. شوفوا طاح الطواحين المائية اللي كانت بحال هكا. شوف هاد الباب تبارك الله راه عنده سنين. شوف وشنو كاين جات واحد القضية، كيديروا الباب حاضر. كنظن الباب حاضر باش ما يتقامش عليهم الخشب غالي. هنا هذا هو الساقه ديالها. زيد زيد خدامه كنظن عليها. ها هي طاحونه مائية هادي. العين هنا ولا مازال قدام اخويا؟ بقى بعيدة بزاف. ودابا حنا ان شاء الله كنتواجدوا في حد مولاس، دوار تفتاشت ياك؟ تنفاش، دوار تنفاش. وصبحنا تبارك الله على هذا المنظر الرائع. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوية جبال الاطلس الكبير هنا. هذه المنطقة راه بعيدة على تارودان تقريبا واحد 43 كيلومتر. وتبارك الله الماء موجود هنايا، كاين واحد العين فوق. ما شاء الله، واحد المنظر عجيب، منظر عجيب، سبحان الله عز وجل. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك.